هذه أقوى خلطة لإزالة البلغم من الرئتين والإنفلونزا والسعال من جذوره. حضري هذا العلاج الطبيعي القوي وحلي هذه المشكلة الصحية. في البداية سنقطع نصف بصلة حمراء بهذا الشكل. تذكري التعليق على وصفاتي حتى تظهر دائما على ملفك الشخصي. سنقطع أيضا 3 فصوص ثوم مقشرة وقطعة من الزنجبيل المقشر. قبل المتابعة أخبريني من أي بلد أو مدينة تشاهدين وصفاتنا حتى أتمكن من إرسال تحية لك في الفيديو التالي. شكرا جزيلا لك على متابعتك وتعليقك دائما على وصفاتنا. بمجرد الانتهاء من ذلك سنضع كل شيء في وعاء، ثم سنضيف حوالي ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون، ثم سنزينه بالعسل. اخلطي المكونات جيدا واتركيها لمدة 24 ساعة. بعد فترة من الوقت يجب تناول ملعقتين كبيرتين من هذا الخليط، ملعقة كبيرة صباحا قبل الإفطار وأخرى ليلا بعد ذلك أو قبل العشاء. يجب تكرار هذه العملية لمدة 3 أيام متتالية، وستلاحظين كيف ستتخلصين من كل البلغم العالق في رئتيك.